مولاي يا رسول الله صلى الله عليك وعلى آل بيتك الطيبين ويا المظلومين المحصومين صلى الله عليك يا مولاي يا أبا عبد الله. طبتم وطابت الأرض التي فيها ودفنتم وفزتم والله فوزا عظيما. يا رحمة الله الواسعة ويا باب نجاة الأمة غريب يا مظلوم كربلاء. يا ليتنا كنا معكم فنفوز فوزا عظيما. يا سائلا قفلي عند منزل الأحباب وفيض من دمعي على الأعتاب وفيض من دمعي على الأعتاب. يا سائق الأضعان قفلي ساعة عسى أخفف بالبكاء. اي والله فقدنا الأحبة وفقدنا الأخوة. يا منكم ما فقد عزيز على قلبه وفقد الأخوة وفقد الوالي. اي والله لا تبخل بهالعبر. ولو فقدنا عزيز المرحوم أبو رعد رحمة الله على روحه ونتأسى بالحسين وما جرى عليه ونتذكر رقية وخلية الدار عن الحسين وفاطمة العليلة. كل ما نفقد عزيز وشهيد نتأسى بالحسين روحي له الفداء. لنا أسوة برسول الله بالحسين بعلي الأكبر. يا سائق الأضعان قفلي ساعة عسى أخفف بالبكاء مصايبي عسى أخفف بالبكاء مصايبي ما تولى حدا يخلي والله حدا يخلي ما تولى يا وقطعنا الياس من ما تولى. شو تذكر الولد ابويا الولد اتعاب الوالد حنان الوالد. الوالد ترى خلت الخيمة على أولادها. إذا فقدنا الوالد تصبح الدار خالية موحشة. ما تولى وقطعنا الياس منهم ما تولى كثير أحباب قبلك يا أبويا. والله ما تولى ولا فيا ومثل فيتك علي والدور يا دهرش بيك خايف تلف والدور يا دهرش بيك خايف تلف والدور كل مرة وتحزم السلايف والدار بعدنا نحين على الخوان على الطيبين بعدنا نحين على الخوان والدور
زد دم برحيل اليسد فايته والله زد دم برحيل اليسد فايته شطبها اخوي الفرحة من قلبي ابوي الفرحة من قلبي. مقدمة قلت لك وبعد اقدم المواساة لاولاد المرحوم رعاد وسعاد وعدنان، واسال من الله سبحانه وتعالى يمن عليهم بالصبر والسلوان. اخوان غالي وكاظم اولاد اخوه كرار ومحمد ونقول لهم تأسوا برقية بفاطمة العليلة وما جرى عليها، والأبوها كالخيمة قلت لك على الأولاد. شطبها يا أبوي الفرحة من قلبي أبوي الفرحة من قلبي. الأخ يقول أخوي الفرحة من قلبي شطبها ولا جرحي ينبق قلبي شطبها اشمطب والبيات والغرفة يا أبويا اشمطب والبيات والغرفة شطبها يا شطبان والصور دوم عليا والله شطبان والصور دوم عليا. ابويا علي شدعوفنا مو وقت الفراق ابويا علي شدعوفنا مو وقت فراقك يا ابويا كسرت قلوب. خطارك اجاه ويريدك شلون الاخ قل اخويا خطارك اجاه ويريدك شلون نقل ما تخاف ويشكك الثواب. نسأل من عليك انطينا الجواب نسأل من عليك انطينا يا عنوان. النسأل يقول ما يرجع النواب. بويا نسأل من عليك أنا شال الأبو ضرع عيون يا أبويا عليش تهافنا وقت أفراقك يا أبويا كسرت قلوب. خطارك اجا ويريدك شلون انا نقلهم ما تخاف يشقق الثوب. يا شيال احشبوا يا شيال احشب خوي والله عليك ولا يا شيال احشبوا يا بوي والله عليك ولا يا انا لما البنات يتعلى ينوحن عليه وينتمنى والله لو شال شخصه وبعد عنه انا لو شال شخصه وبعد عنه يا سار بضعن ابوي يا سار بضعن اخوي الدار الفراق اريد اشفق عليه الله يا خالي
أريد ويا أسولف قبل الوداع، أريد ويا أسولف قبل الوداع. ويا أريد ويا أسولف قبل الوداع. أقل على القصايد ظلت أيتام، يدورن وين بوهن يدورن وين بوهن يدورن وين بوهن نجدل عليك بويا على فراق الأبوه على فراق الأخوة لظل ندور ويا لظل ندور. مولاتي فاطمة العليلة تعال وياي خلنا نقرب لك الصورة، وقلت لك نتأسى بالحسين ونفقد العزيز. فاطمة العليلة تنظر الحسين يحمل بضع عنها متوجه وين إلى كربلاء، ويريد يخليها وترك لها وصايا أصل إلى كربلاء. ويا يودي لك عمك أبو فاضل يعني الأكبر أخوك ها، وتنظر الحسين يحمل بضع عنها. قالت شوف هاي العليلة هاي فاطمة العليا روحي لها الفداء. قالت حمل بويا وشال على الخيل، حمل بويا وشال على الخيل، وانا عليلة قلبي الحين. انا بكيت وصحت يا ويل يا ويل، ويا بيد الغرب وديت الكتاب حسين يا ابوي، والله بيد الغرب وديت الكتاب انشيد على هلا ولا يا حبا بويا حسين بويا انشد على هالنا والاحباب يا رب، بل كان تريد الايام والغيام يا رب. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. والعاقبة للمتقين، رحم الله المتقين. يا الله إنا لله وإنا إليه راجعون. نور القلوب بالصلاة على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.